ما شاء الله ما شاء الله. صباح الخير. صباح النور مديرنا، الله يسعد صباحك. تقلين بالسهرة شكلكم. اي والله حقك علينا. شو ترتيب؟ عم ندق tricks. tricks لك. اي والله ما شاء الله عليكم يا شباب، ما شاء الله شيء بيرفع الراس والله. حول عقابا إلك انت وياه، انت بتنزل صباحي وانت بتنزل مسائي. تماما. وعقابا مرة ثانية اجازات ما في هذا الشهر عشان تعرفوا العبوا tricks. شو المدير ها؟ زودها والله على الحرب يا سيدي. هذا المدير عم يتحطط علينا ويحط دابة من داب، ما عرفت ليش؟ مش هو وجبة المعجنات اللي اكلناها امبارح تذكرتها؟ نحن لازم نلاقي حل لهذا الشيء. يا سيدي انا لقيتها. شو هي؟ هلا مو هو قال بده واحد صباحي وواحد مسائي ممنوع الاجازات؟ مزبوط. بس انا لقيت لك الحل. شو هو؟ قوم لقلك. زعلان يا كاني؟ مبسوط بشوفته. ايه الحمد لله رب العالمين. والله لازم من زمان هدول فرقون عن بعض. هلكوني صح هلكون بإذن الله فرقون عن بعض. إيه مو على عيني. الو يا اخي، انت اليوم لا تنزل على الشغل، مو دوامك انت 8 ساعات وانا 8 ساعات، حاشتغل 16 ساعة. انت اليوم خذ اجازة ونام وانبسط، وانا بكره باخذ اجازة وبنام وبنبسط وبتشتغل بدالي. يعني اليوم انا اجازة ما اجي؟ انت بكره اجازتك؟ تمام اتفقنا. لا تخليني اعصب عند الصباح. طول بالك مدير. خلص روح من حالك لعد بدي اياك تشتغل هون بنوم. مع السلامة. قلعته. انا هون بالمطعم الي نظرة بالبني ادم. ورجيني. الي نظرة بالبني ادم. عرفت شلون؟ شو بك احوال مدير؟ انا ما قلت لك اشتغل صباحي واخوك بيشتغل مسائي؟ ما انا صباحي واخي مسائي. انت كاني ولا ماني؟ اللي بدك يا انت مين؟ انا من نظرة بعرف شو بده البني ادم. انا من نظرة بعرف شو بده البني ادم. الله يعطيك العافية مدير. صار لك شيء؟ صار لك شيء مدير؟ شو صار لي شيء؟ جننتني. إيه انا شو دخلني؟ جننتني انت. اه يا ابو الافكار يا انا، اخ نقشت معي القصة، لازم من زمان اعملها وخلي واحد صبح وواحد المساء. اه يا ابو الافكار، انا لازم مو مدير، لازم استلم كل شيء. الله يريحك يا مدير مثل ما ريحتني. عم بشتغل 15 يوم احرق حالي فيهم دبل، وعم باخذ اجازه 15 يوم. المدير عطاني فكرة من دون ما احس على حاله. بدل ما اشتغل 30 يوم اشتغلت 15 يوم، انا واخي اتفقنا عليه، والراتب كامل. شو بدنا احلى من هيك؟ اللهم زيد وبارك.